السلام عليكم. اليوم جيت نحضر معكم الطعام بيوم الجمعة. Alors نبتدو بأخذ كمية معقولة من الطعام على حسب أفراد الأسرة، ونحطو عليها شوية ملح، وندخلو غاية الملح تاعنا في الطعام، ونزيدو عليه الماء باش ينتفخ لنا. وإضافة الماء تدوم لعدة ثواني ماشي بزاف، ونصفوه ونضيفو له كل من الدهان والزيت، ونحطوه على الكسكاس تاعنا باش يفور لمدة 30 دقيقة. Alors là وجدت كل المقادير تاعي، كل من خضر وتوابل واللحم. هنا اللحم اللي استعملته هو لحم بقري، قبل ما نطيبه فورته ساعة. وكالعادة كما نقولكم التوابل تجدونها في صندوق الوصف. هنا في la cocotte تاعي بديت بتقلية اللحم، وقمت بعد ذلك بإضافة له البصل، وقمت بإضافة الجزر كذلك، والحمص والطماطم مرابية مع ملعقة طماطم مصبرة، وقمت بإضافة التوابل، ومرقت بماء ساخن، وقمت بإضافة ربطة كرافس. Alors là بعد ما فار الطعام لمدة 30 دقيقة، جبته حطيته فوق القصعة تاعي ورشيته بشوية ماء وبركشته، عاود حطيته فوق الكسكاس وخليته يفور لمدة 30 دقيقة إضافية. هنا رميت la courgette تاعي après 30 minutes للروا، وخليت الروا تاعي يطيب ل10 دقائق إضافية. هنا المرة الثانية في التفوير قمت بنفس العملية، اللي هي بعد 30 دقيقة من التفوير نحط الطعام تاعي في قصعة ونرشها بشوية ماء ونعاود نرده الكسكاس. هنا في التفويرة التالية خليت الطعام تاعي يفور لي 20 دقيقة، وحطيته فوق القصعة ودهنته بالدهان. Et voilà الطعام راه واجد، وما عليا نقول لكم غير بصحتكم، وشكرا للمتابعة.